ببساطة نقول لك الناس راهي ما تشريش الحجم نتاع دروس 30 40 درس، لا لا، الناس تشري الحل. اذا انت مثلا عندك مثلا كيفاه توري مثلا المبتدئات كيفاش انهم ينجحوا في مطلوع مثلا أن يكون ناجح من أول مرة، مطلوع مثلا بدون دلك، مطلوع سميد، مطلوع فرينة، مطلوع مش عارفة واش. هنايا راكي نجحتي فيه بأبسط الطرق، عادي فهمي غير تاعك، بيعي لهم الدورة مثلا في الجينواز، مثلا في المقروط، امور كثيرة كاينه. كاين المهم انك تقدمي لهم حل اللي انهم اذا طبقوه راح ينجحوا معاهم، فهمتيني؟ هذه هي الفكرة، انه اذا طبقت الفكرة اللي عطيتيني انتيا رايحة تنجح معايا، نقطة انتهى. شوفي انا راني عارفه هذا الاحساس اللي راكي تمري به، علاش؟ خاطر مريت فيه قبلك. اذا حابة تبداي وماكيش عارفه من وين تبداي، كيفاه تبداي، وراه الطريق الاسهل، وراه الطريق اللي حتى نمشي فيها نوصل اسرع. اذا كنت مهتمة كتبي لي كلمة تم في التعليقات، ورايحه نبعث لك الصفحة اللي تشرح لك ذلك، صفحة فيها فيديو يشرح لك كل حاجة بالتفصيل. سلام.